لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صدق الله العظيم. أيها المعلمون المبجلون والأصدقاء الأعزاء، ولما تم أمر الله في دينه وفي عباده، أراد أن يدخل رسوله والمسلمون مكة ويطهر الكعبة من الأوثان فتكون مباركا وهدى للعالمين، ويعيد مكة إلى ما كانت عليه فتكون مثابة للناس وأمنا. وقد هيا الله لذلك أسبابا وسعادت عليها قريش. كان قد تقرر في الحديبية أن من أحب أن يدخل في عقد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعهده فعل، ومن أحب أن يدخل في عقد قريش وعهدهم. ودخلت بنو بكر في عقد قريش، ودخلت خزاعة في عقد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعهده. وكان بين بني بكر وبين خزاعة عداء متوارث، وجاء الإسلام فحجز بينهم وتشاغل الناس بشأنه. فلما كانت الهدنة أراد بنو بكر أن ينتهزوا هذه الفرصة ليصيبوا من خزاعة الثأر القديم، فبيت نفر من بني بكر خزاعة وهم على ماء لهم وتناوشوا واقتلوا. وصدق أبو سفيان الشأن العرب الأولين حياء من أن يأثر الناس عليه كذبا. فلما سمع هرقل كل ذلك أيقن أنه نبي الله، وقال: إن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين. وقد كنت أحلم أنه خارج، ولم أكن أظن أنه منكم، فلو أني أعلم أني أخلص إليه لتجشمت لقاءه، ولو كنت عنده لغسلت عن قدميه. وأذن لعظماء الروم في القصر وأمر بأبوابه فغلقت، ثم أطلع فقال: يا معشر الروم، هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم؟ فتبايعوا هذا النبي فنفروا وبادروا فوجدوها قد غلقت. فلما رأى هرقل نفرتهم ويئس من الإيمان قال: ردوهم علي. وقال: إني قلت مقالتي آنفا أختبر بها شدتكم على دينكم، فقد رأيت. فسجدوا ورضوا عنه. فآثر الملك على الهداية، وقعت بينه وبين المسلمين في خلافة أبي بكر وعمر رضي الله عنهما حروب ومعارك كان فيها ذهاب ملكه وسلطانه. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.